احاول اشتغل عليه. يعني اوقات كتيره قوي ربنا يبعت لنا رسائل. يعني اخد مثل مين؟ خلينا فيك انت. مثلا في واحد جه وقال لك على فكره انت عنيد. قلت له انا عنيد؟ انا مش عنيد ولا حاجه، ده انا انسان متسع القلب وبسمع لكل الناس. وبعدين مراتك قالت لك على فكره، انت قاعد معاها كده تقول لها السنه الجديده قولي لي نصيحه، قالت لك اقول لك حاجه، حاول تشتغل على العند. وبعدين بتكلم اصدقائك بتلعبوا لعبه، كل واحد يقول للتاني حاجه كده ولا مش عارفين، فقال لك واحد قال لك عنيد، راحت الشله كلها قالت فعلا ده اسوأ حاجه فيك انك عنيد. صدق انك عنيد، صدق من فضلك انك عنيد، صدق انك انت عنيد. لان احنا بننكر دايما وندافع عن نفسنا فما بنصلحش. فابتدي اخد الصفه دي وابتدي اشتغل عليها. واحد تاني ناس بتقول له انت زعلك وحش، انت زعلك وحش، انت زعلك وحش، انك عمرك ما بتعتذر. وانا عارف دي في نفسي، انا ما بحبش اعتذر لحد ابدا مهما حصل. اغلطت طب ما الناس كلها بتغلط. ايوه طب قول له كلمه ترضيه، قول له كلمه طيبه، هو كده خلاص هو ينسى لوحده. انا ما بعتذرش لحد. طب ما الكلام ده صعب. طب بلاش تقول اسف، ابعت رساله كده في يوم من الايام، قول له صباح الخير. ابعت رساله قول له العيد جه ومش عاوزك تزعل. اي حاجه. يعني انا في عيوب ربنا بيكشفها لي من خلال تعامل الناس معايا، ويفضل ربنا يشاور عليها، بس انا عامل زي بالعام اللي كان راكب على الحمار، الحمار يشوف وانا ما بشوفش. يعني ربنا عاوز يقول ان الانسان العنيد ده اسوأ من، لانه مش عاوز يدرك. فلما تجيلي نصيحه يعني ممكن جدا اقعد مع اب اعترافي، فاب اعترافي يقول لي كلام صعب شويه، يقول على فكره في ناس بتشتكي منك كتير عشان 1 2 3 4 5 6 7 مسألة، بلاش 5 6 7 ما حدش يحتمل 5 6. قال لي 3 حاجات. تلاقيني طالع كده حاضر يا ابونا حاضر، بس انا طالع من جوايا مقموص. عارفين مقموص ليه؟ عشان انا ذاتي عاليه وما بحبش اتقبل النصيحه بالرغم ان ده صوت ربنا ليا. طيب انا زعلت شويه واتقمصت شويه، مش تاني يوم افكر، مش تالت يوم افكر، هديت. او بصراحه ممكن اب اعترافي يكون معاه حق في كل اللي قاله، بس انا بسبب كبريائي ما قبلتش منه اللي بيقوله. اراجع نفسي واشتغل على نفسي. يا جماعه انا لو خسرت نفسي يبقى خسرت كل حاجه. فلما ربنا يشاور على عيب ده معناه ان باخد عهد ان بكل قوتي هحاول اشتغل على نفسي. على فكره انت مش هتعرف تجيبها. يعني مثلا فرضا انت من النوع اللي ما بيعتذرش، فقلت لك انا كتدريب تقول لي لما تعتذر لما تغلط حاول تطيب خاطر اللي انت زعلته. مش قادر. طب تاني يوم، طب تالت يوم، طب رابع يوم. تعرف لو انت اعتذرت في 5 يوم او قلت كلمة طيبة احسن لما انت ما كنتش بتسأل الناس خالص. مع الوقت هيبقوا بعد 3 ايام، مع الوقت هيبقوا بعد يومين، مع الوقت بعد ساعة واحدة تروح لمراتك وتطبطب عليها، انت زعلتي من الكلمة، انا عارف انها كانت كلمة زيادة بس انت عارفة انا ما اقصدش، انا بحبك بس هي كلمة طلعت كده. يبقى انت بتتطور وانت بتنمو. فارجوكم اشتغلوا على نفسكم. احنا كلنا عاوزين نصلح كل الناس اللي حوالينا، واكتر واحد محتاج اصلحه انا. كلنا مش عاجبنا الناس اللي حوالينا، واكتر واحد المفروض ما يعجبنيش انا. احنا قلنا كام حاجة؟ قلنا 3 تعهدات. حاجة ليها علاقة بحياتي الروحية، حاجة ليها علاقة بخطية يا ابطلها يا احاول بقدر الوقت اقللها، حاجة تانية اشتغل فيها على نفسي. يا ريت نفكر وناخد الموضوع جد، ويتنقل الكلام بتاع النهارده لواقع ملموس في الايام الجايه، علشان اخر السنه نتقدم لربنا بعهود ترضي قلبه. لإلهنا كل مجد وكرامه الان والى الابد، امين.